فقلت له الغشيم الجاي يسأل أصلك منين؟ زين. أصل السارية وصيته لي رايات. الله الله. أسلم، طاقة، عبد، فخر سنجار. الله. ترى التاريخ مرفوعة هامات. القاع الطاري شمر توقف جلال. نعم. وتوقف عقول عندنا الشمريات. الله. نتايا بيت برا البيت رجال. الهلا ومرحب طبع بحلوق نثبات. الله. وبخيلات بضحكنا على اللي يضحكون. وعلى الخطار اكرم من كريمات. الله. ومو بس هاي، اغثك واسمع اسمع الحسن بس عندنا وقطع كلنا حلوات. الله الله.